Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is Uruj. She reciting some verses of the Quran, 21st juz. So please share with other and encourage her. Jazakallahu khaira. जी बेटा जी शुरू करें. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي زدني علما ربي يسر ولا تؤثر وتمم بالخير قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. ما شاء الله. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به. ما شاء الله. Very good. ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. ما شاء الله. Very good. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. ما شاء الله. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. ما شاء الله. الله أكبر. Very good. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله. ما شاء الله. Very good. وإنما أنا نذير مبين أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم. ما شاء الله. ما شاء الله. Very good. Good job beta. Very nice.